يستمد يتمازن العادة يسوسميي كيا الدوري سفوغلايي الصرحيي إكيا ناروز داغدون ميكير غاصة غماسيا يا الفيديو غاصة ورايك زون السند ورايك ما نقول بنسير غاصة مع منو السنيات منو يمدوكال أديا قران ريد التزن إذا ويانيان يميك كيميك غي خرا المقارن اللي سكرنا يتمتنخ يتما بالقنوات دي بين غميسن دي بيشنو بوشن واللي سلانين ما اللي يزدين دو مرق وكان أريد سقسام رتني نصدريت المقار اللي تسكر تبادوت فلان فلان فلاني دون مغور نغد كرانا زوراد نغدام ديازاد نغد غواد ولكن إلا ما تزرع إلا ما دور زراغ شكون إلا نتغاوسيوين ورتو في تدخلو تزرت إلي نتغاوسيوين لي بعض المسائل وراي بها السوسة من نكي كرتيني غير اللي لان غا مسؤولين ورتي السفوغ غير سينو الحقد ولا الكراهية ولا الحسدة ولا الكرام الدغل بنادم سيريغ ما تضرون نغد ما يهرشن انما راه تنتقد نغد ورديس مشوشكي غير يستنيغ ورا تتنافق ورا ديسكارتي موتال ولا تيملي اللاي ولا راه تتاوي غير تتاوي جماعات ورسين غنكيني الدبلوماسية الخطاب ورسين ورقيغ براغماتيك يعني بنادم اللي لا نفولنس على التليفيلتنس دول يغوسن هن ورقيس وريضلي وريسكان ورقيس والو ورقيس لحق دور ورقيس الكراهية ورقيس الحسد ورقيس كلو غير اللي هرشن هن ورقيس اللي يملون السخور كان لينو يغراد كنا سخو غولينو سخو كلشي سرفخ نغد صمحة كله ما يجي يسكر ما يفولك ولا ما يهرش ورا التيري غدرو حتان ولا تدعو غير كرانيا نسكار غير غير كيسني غاينا كيلا داير لو زرير داير لو ستيسمن ارتتيني قال لي غايت ما تنغاد ناني يودي وزني دي دوانيان المقرن سكنتني دوانيان نايت ما تنغ انا ايوص ربي يكويان داني عمر الزنزيت كويان يطاف إمارامنس نغد يطاف وليت التيرينين يطاف أغدود نس يطاف ولي السفليدنين يطاف ولي السفليدنين ميتيني يطاف درس إخصاء النقص غماس واتيق نحتيان ورتنشحي نشحو أتيق نكرانيان وهو نقني نشحو كله الكمال ما يتمان ما يوفان ما يبوغلان ما يبوعلان شرطة يسبوعلو ربي الصعنص يعني أبا هراي يكتب ما يكمل إيجات ربي التنين الكمال لله إما بنادم كله أفغان كله تلاقي سيميك نشحو توالي غوري اللي ميك تلاقي قدام نتا وكان كار اللي لان بنادم ورا تزران طرت زران مدنياضني هكا غير بما يفولكيني أيتماتنا غادوز النيد يان إقدام يان غصة يان يوزني داك دوانيات يواليون لي النايون مغور ينضم ومزوضة دا ياتغ القنوات اللي دي سيسكرن ديات تبادوتين اللي دي سيسكرن القبال نغدا المحاورة الحوار وغنحكيها تبدا التنير واللي سكرنا الحوار واللي كان كوازطي دروس ندارنا ملي كان دروس ندارنا غايلي شي خصا التسن واللي راه يسكر المقار ذكرى ومدياز ذكرى الرايس وجميع غي مدياز نيترارن السوالخ في النظام السوالخ في النظم للتلين يطاف إسقوال أرسس تيريرن الروايس ديال بوحواش واللي راه يسكر كراو المقار تزون مدنا
أيا إخصات بعدا أي السم كلو تيغمرين اللي غير يسقسا يسم أبرز كيش يخالط أي خالط غبرز مرواز يخالط غنضم يخالط غاوسيوين اللي غير يسرس يسقسيتني قولي تلوح يسقسيتن كان نغار غي كان زوني سرحا كوني يقنا وكان غي كاد تستينا غن كيتر نايتين واي إلا ما درت سوسن كي غي كاد أساس مقولو دا يغنوشكا أنستي رات نقولو نلوح إذا كلشي فولكي شكون عاد نتستي رات ورا تفتح الطيان غير نتا يخصها أي ليميك شكون زود العسريح مادا مزال وراه يلي دروس شكون العسريح مادا مزال إلا وقالت مزال ينخرج ربما خصو زنطو حوايج إلا دارس الإلمام سروايس يعشرتن ربما لأن معنا ما يتملان يسنح حتى دوبيرت إيقام دياز ينضم يسن ماني كاسا يسرصا أسقسي يسن ما غرا يسقسا يزداي وريفسوس شكون ولي راي كان يتولي راي يسقسا صحفي نقدر كوازتي نقدر منتج نقدر منشط نكرا البرنامج يغيكا ولي غريلي الحيويه اللي قيس النشاط اللي قيس الحركه اللي قيس الزرب ما كاين مشكل وين نقدر الرياضه نقدر كرا خبزه اللي غري اللي ماشي اسمه بضحي نقدر الحماس حماس وقدود مزيان قيسيلي ولكن ويو ما رقي دوين تغاوسي وين اللي تبتنين ارسانت بيدنت يخصها اي زكي يرسو هادو اللي تفري او اللي ترقص غير المقله اللي ساتين الناس مثلا طاهره ما تنقصش في المقله ما كتنقص في المقله او اللي ترقص غير المقله يخصها اي تبت اري السلوس تيمقيت سمقيت تنقيت سنقيت هادو اللي كتغيو تنغي لي فراي يجاوب ورتا يسقسا يجاوب ورتا اسقسي ولي قدا الجواب ورتوجي راه وكان غير واللي رانا يلمد هاتي رخا عرفتو غير في القنوات الرسميه غاصة نيت تقولت غاصة اللي كان العربه غاصة اللي كان العربه 20 ميتيغا غاصة العربه نيت بالضبط اللي كان 20 سين خصو تندير خصي وفضان ديسمبر ديالنا غدا 22/9/2021 حماس ينغميسن نتزدويت غاصة حماس نتبادوت تمزواروت نغد القناة الأولى ولتمات نغلي أنا تكوازطيت هاتي كانت تلقى المحاضرات يو سلماد نتزدويت نسيدي محمد بن عبد الله خفاس نغد الأستاذ الجامعي سي أحمد مفيد الجامعة سيدي محمد بن عبد الله خفاش تناقش تكون تقصى ثما من كرا تنبط نغد الحكومة اللي راه يشكل السي عزيز خنوش انا سقسيت فيس ورا تقاس تجا اللي كملت انا يتنس اذا انت ودام دياز في تسقسي شو لا سقسي صاي سقسي ملي سقسي زوار السنت اللي سني غزوار السنت قواعد نمارد القواعد نرواز دماني كيدماء دمش كيطاف ما يسخر دماني غير ترست اسقسي غير يترس غود غير نصنف دو الميكانيزم ديك تسقسات اتفيس التجد ام دياز اللي يكمل تنايت داير اللي ديوي شكون توجيت ترقصنا في الصويان غدا تجاوب تكيخر جاوبوني تجليت شكون اللغه اللي دار ليوي التينا يدايس تزلو الزيتاس تسكوت تاست ايوا غير تسكوت غدي غير نزلو الزو تنايين يولي دنيوي هاتي صافي يفضى غين ورسولي غين اللي ما نسكر ني غيو جنيد وكماتنا غاد بالسوليداد اللي مدوقل يعني إلا اخترست يعني إلا غير نتوقع ويدقام إلا اخترست جنتايد يوزن المقاطعا ونغاد
شكون اللي سينا وليتنا إنهم ديزا قبور اللي وريخ ستباتا داد الرزانة إنهم ديزا قبور ورطرويتاتي في السيلي تباتا يزين ولي أنا ولا ريسك الاستجواب أيرسو أيتبت دي غريسكتا أنسكتا إبد دي غريسكتا سقسي اللي سيسن يسرقسي خرج مغدرقسي يرقسي سميتو أرقازان الديوان ديزان اللي غراتي غيو بداد اللي غريتي سنحاشم مغدرقسي خصها داستورينا تيسقسا غيسقسيتني يعني مهمين اللي غرا يستافد حتى هو اللي يستفد ني يوزنيد المقر يداو يعني غير بعض المقاطع ونمغور ومارق ينضام مزوضة شكون تيغوي بدرختن بدرغي يمغارنو مارق مزوضة وريختن بعدا أماس ودليس اللي سخر أماس نوالفين تي نيخت تي وليس نيغ سخر فلاس الدين وليس نيغ سخر فلاس الدين ما يسيسم الدين منو نقوز مراوس وكواساتني هو المزوضة هاتني تيبان هاتي تغوا عمر برغوت عمر وهروش عمر يجيوي كرضا كان إقلدان نغد أساطين كان إدران ومرق مزوضة وخا كيسي نضم لا نضم مزوضة كله كليش يقولوا البنسير انا نزوط طول درك انا خاطر غمر يغمى كارنا خوتي غنفرح ولا اني هاتي نضم يقاتي سكفال يقا تضروجين وريقي شكي دكا كوديان دا نشكل لي دار سيلان غير الموهبه غد ما غنس وريم كاين الدويغ غنضم اليوم الشيخ يموت الشيخ 200,000 عام ما كيتسمى الكيسيلان رتو غاسولي تمدح نتا رتي تمجد رتي سيكلي يكصوت كاتنس إليني لا كيغرسن فلاسي فاز القوت وغادوري يمكن هاد السعود غوماركنس اشكو امركن غوري فوق ريكشم يكسر جانس غربي كتينا ماس ندربوز غادي في الضم غوا ادي سوق نقاش اشكو حتى اسوير وفراك نغد مستوى الوعي دو سوير نتا والسنان الثقافه نساتي يطفي ووتا نغدي كوتا اشكو كودان ميتين الا ميتين ووتا الا ميتين ووتا الا ميتين نولو الا ميتين نقولو الا ميتين اورني الا ميتين نقرن هذا على حسب النطق مي غي طاف يوتا وكان كودان اكليسني كودان تاس يوصل بوين خصنص السنقه غيس كيلنا وضع النقاط على الحروف هادو السكوت يا وليد نيغ عمر يجيبوك وبغي دار سجل الحقيقه انا ودي عمر برغوت انا ودي هاتي ناس ودي عمر برغوت إيغا بقورن إيغا البحر إيغايل نغد البحر هاتي كرضاتي بدرقن عمر برغوت يغزانك غاي كنا يفيو البنسير يوم الزدار سول البنسير راني طبزة أما رقي اختي عجبو دار كارون بلان ولكن يقدر راسي غيليش نزينا برغوت راسي القم تلقى ضد قماس الناس برغوت منو الطوال ممكن يفكايست الصدار سيغول البنسير أشكو القضية قماس بعدا ترت راسي التلس شكون كيسمحولو برغوت إنا يقرا من سيدي أحمد عليه هاتي غوينا يقرا منا توك تقيسنا السنة وليت كان إلا سواق لا رسخرنا شيتشال لا رسخرنا الحديث يمداحن يقلين مولاي محمد الله يرحمه يلقى مداح هادي سكر الحديث يتوك تقيسنا السنة خصنا بزاف وانا تيدان كلو فرن غد ما غينو نيغ غير مولاي محمد الدولة ربي يصرحو تسنخت مزيان نيغ غويغيلا كليسينا ومزوط كان كلو انضم برغوت يقدر اختار تيني غاد تيني يوم الداح قبال شكون تا وريقي القضايا قال لي دوكماس هاتوريقيش اللي والو شكون ريقي قلدان غيلافا نسوا ولا نسوا في قلدان بكري وعلى يا تنيت غيلاد رقرت تنيت هارون الرشيد الا سول رفلا سولت قراو قليد كان في قديم الزمان ملك من ملوك ذلك الزمان وريقي
اغتسم ارتي تعود يانا راه ستينين يسمى سنتاس الكنيان الثانوي الحسن الثانوي الحسن الثانوي الحسن إيكا بمجاد راه يسجل كل القصص جل القصص الأنبياء يزمي متنت غا ختصفيفين يتوسان داري حرايفين ستاسا تمر ربي فلاس تيموت سي إبراهيم بويفران سي إبراهيم ومحمد المختار بويفران راه ستنيني حرايفين داغ الحلقة سي إبراهيم بوضل حتى نتا راه تعود زون دختي وكان القضية هو القضية كماس اللي سنير ارتيتيني شي الحسن الثانوي شي الحسن تاسا ارتيتا لسوالي من السبعينات ازداد نسفل بنبزن كني تايقا شاب الكني قد دراري إذن ستام زور بزاف زار وتبرو يناز داغ اختاد فلان غير مغربي وكان المساكين يقدر الدرس مستقوري ديال من يواليون شكون دا غير الغاضي يواليون وردني غير سرا شكون تاثرتيت وردني غير ساسيك شمبرغوت شكون تاثرتي دا برغوت يغنضم مزوضة وحواش وردني غير سي خلط دي سياسين المستوى الثقافي برغوت في الحقيقة وراه فلاس فختو كاع اللي فلاس ورسنا غير سيغرا ولا هو لأنه البنسير تيغرينت تنتو وتبقو ولكن الصغير ينسوغيز إلى عصامي ما كان إلى عصامي ريت كويس علياتا يجون التقدم الاشتراكية يقرا الجرائد الاتحاد الاشتراكي الحاج عرام إلا الحركة الشعبية أريد تقوار ديد وود سرتيت يتابعها ينغميس نتيبعي اللي تجرون غير الشكشم والبنسير أمزروي ختان فلا غير باغي يقدر الدار صيامز دار بالغوت ما يواليون اشكو يقدر الدار صيامز 10 ولا 15 ولا 20 يلق مثلا طاغليش تينات بالغوتينات سيمينز ثانيا تيسنات البنسير اختار لي الاول السبعينات الجفاف اللي تشحر اللي انا تيسامراوت غدا السبعينات انت سوت اللي زرين اختار لي غينا على السلامين ودا على السلام النون ارتيتارا غماس القهوة الحبسين غمراكش يلي كيسي قلنا عمر يجيوات إني غياض غيكا إنا الكميار المكان يوز الله يبدقيس إناس عمر ربي إني زمر إني غاتي بدغي إناس عمر زاصاقيا طناز إناس والله بلا المعقول إناس ديال هو اللي سيكمل إذا غير عمر يجيوي عمر برغوت دا عمر وهروش وخاطة عمر وهروش أنا تعاون غير كان ينضم جهدنين إلا بومية إلا مولاي دار واللي سجل هنايا إلا والطالب لا يتوخت قال كله ولكن غير كلي سني هو اللي قالني لغة البحر يقود قال نوغي البحور دراني نيغ زون المسيلة غيلا زون المسيلة دا أيقان سميتو وكان يغنرا نسوالف يا غير اللي غينا برغوت يجبد الداخل زود غير خصك تيرا كل نجبد تماغت 81 تماغت 81 برغوت إلا يسير المكان ورديس يستفق متيقان أين أني زايد أين ورديس إلا عمر يجيوي إلا غير عمر يجيوي لأن علاه مخ راد فهم كي برغوت مخ البنسيرين هاد عمر غنس هاتي نختار لي بشهرة هاتي نختار دار الحاج عليه أصلي غني غيكين شي شوافيت ساقسين مدنا دقصا داخ سقوراينا ويلي كان السباس ما غنتي كروين واللي دين كرنور نضمنيات وريقيات فكاناسا زكوين طماطون تاسيت نغوفوس غير دارا كيما لي زبرغو ديجيوي غني دين كرن وريقي عرفتي لو قليق فلاسر واللي بد تي الناس الحسين نتاي ناس اسليك في من ضمنات كيتا كال وكنت وريت ستازيت غير نتم غارين حتى انت فعلا دار سمارغنس طنطا طسيدا دار سمارغنس ولكن نوريك مارغي الا نغوص ويران وريك مغين وريك مغليك عمر يجيوي الا دارس الطازيت الا دارس المعيار الا دارس الزوار الا دارس السبان الا دارس يزود غاني خا شكون غاني خا فلاس انت ولا اني اتزاويتي ولو حتى انها تتبان تالي فكايت حيت راك تملغ تملغي اي واحد يكشي مسخطان غير راه انت في تمارغنس ولي ينظم ولي قدا ولي يرطب ولي طفخرا وفوسنا ست قوايد اني غاونا يا زرقو وفوسي توك الحال فتو سختان غير راستي انت فتو وليت بيتو مارغوز زود ختي نيضني
ختين غير قدر قسنتي له البنسير قدر قسنتي له عمر يجويتي هيك عمر برغوت، ولكن أين أنت تخمو ياك هذا كله ياك يجوي وهو نغد إلا غير نغواني أظني وهو غير نصيف نطي غير نكاتر تبدا التينيا عمر يجوي عمر برغوت عمر يجوي تمر ربي في الوسط رحم ربي عمر برغوت يقرب البركة حتى درتني وزنتي باش يهضروا البنسير باش ايا يجاوبوا البنسير يلبسوا سويرس ولا يجاوبوا البنسير كادت يخطا وغادي قاعد يلا تناوكاش تنجبداش لا يزري بغا نسكن غير السبب الشام غير غروم شوف طنك الحسين من تاقول الرئيس محمد الشيخ دي السنين كلي غروم بوان هو غارس مين اللي غيادي لا وزوران شو اللي غاسنت حاج الحسين ناس الناس ولا زي قاعد كوني تما دكشن غير نقدر نشتاي كلمات اذا حتى نسكرم هذا السبب الشام غير سيميكو غروم كان زول النواب البرلماني غتزن غير الانتخابات ضاينات على دماغن لقنا غير تسنين نسكا في الرجل لقنا تسجلسينا والبنسير نتا تختن تلا غينيا اللي ديما انت ديما غير كيستوى اللي دمون غنا صار تقدر تلي يو انا وصرغيخ كتلقى ورا سيسن تلقاه مش وكان يودل شكا غير كذا غير غنشكا شكوطو وقتني الفيديو غزيف ارتيكلي فيه ضمنايت ما اتي هو اتي تمنت ما يسمى الحباق ورا تنجير هذا الفيديو يضمن سرفتي